وتبارك الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله الله أكبر وتبارك الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر وتبارك الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وتبارك الله